حريره ولا شوربة فريك، شوربة فريك ولا حريره في رمضان، كل واحد واش يحب يدير. واليوم جبت لكم وصفه حريره بطريقتي. في كوكوط ندير شوية زيت وسمن، نحط اللحم، مغرفه صغيرة تكون معمره تاع الثوم، عندي حبه بصل، زوج حبات زروديه، حبه صغيرة بطاطا، شوية تاع الحميصه، زوج حبات طوماطيش مرحيين، مغرفه كبيرة طماطم مصبره. توابل تلقاهم في صندوق الوصف. عندي ربطه تاع الحشيش مع وريقه نعناع و bien sûr عود تاع القرفه. نخلوهم يتقلاو. بعد ما تقلاو راح نزيد لهم الماء سخون، نمرق لهم بالماء سخون. راح نغطي la cocotte ونخلي اللحم تاعي يطيب. بعد ما طاب اللحم راح نحو هذاك الحشيش ونحو اللحم. من بعد راح نرحو الخضرة تاعنا. بعد ما رحيناها راح نزيدو لها نفس التوابل اللي درناهم في الاول، نزيدو كمية تاع الحميصه ونعاودو نرجعو اللحم، نزيد الحشيش ونزيد حوالي زوج مغارف حتى ال maximum 3 مغارف تاع المرمز. نحطها فوق النار ونقعد نحرك مرة على مرة حتى طيب الحريرة تاعي. وهاي ليك جيت قدمتها، جات بزاف بنينة مع البوراك bien sûr. وبصحتكم.